Alors bonjour les chéris, j'espère que vous allez bien. كهاد لا فيديو ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. الوغ بيان سور ولفتو فيما كتشوفوني جالسه بحال هاد الجلسه كتعرفوني بلي غادي نهضر على ان سوجي. بيان سور دابخي العنوان ولا مينياتور اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على ان سوجي اللي كي انتريسي كاع لي زادوليسون ولا كاع الناس بيان سور، هو لاكني، هو الحبوب. صراحه انا زعما ماشي بغيت ندير هاد لا فيديو غير هكاك، جاو عندي بلوزيور دراري ولا بنات جاو كيقولوا لي عافاك سناء بارطاجي معنا الا عندك اون ايدي على الحبوب يعني وان تريتمون ولا شي حاجه بحال هكا. سكيفي قلت بوركوا با، يعني كاينين الدراري كيتفرجوا فيا، يعني بيان سور لي كيك ولا لا كويزين ماشي الدراري ما كيكونوش انتريسي بها بزاف، يعني بوركوا با ندير لهم ان سوجي اللي غينتريسيهم حتى هما. الوغ فوالا لي شيري، دابور اول حاجه كنقول للناس اللي ديجا متبعيني وما دايرينش ابوني كنقول لكم ديروا ابوني كوم سا باش تكبر لا فامي ديالنا وتشجعوني او ميم طون. وبالنسبه للناس اللي ديجا دايرين ابوني وما فعلينش الجرس ديال الاشتراك كنقول لكم فعلوا الجرس كوم سا يبقاو يوصلكم ان شاء الله اي جديد ديال مي فيديو. وبالنسبه لللايك وديسلايك، يعني الناس اللي كيتفرجوا فيا كنقول لكم اوكا عجبتكم لا فيديو نيزيتي با انكم تخليو لي ان لايك، ولا ما عجبتكمش لا فيديو نيزيتي با انكم تخليو لي ان ديسلايك كوم سا نبقى نعرف يعني لو جونغ دي فيديو اللي كتبغيو لو جونغ دي فيديو اللي ما كتبغيوش. الوغ فوالا لي شيري، بيان سور جي بري ديجا دي نوت كوم سا باش ما ننسى حتى شي حاجه، حيت لا كوراكني راه سي ان سوجي لي طويل نقدر ندير فيه الجزء الاول والجزء الثاني. دونك فوالا بور الناس اللي فوالا اللي انتريسي بهذا لو سوجي هذا، بغيت نقول لكم بلي حتى انا ملي كنت صغيره وانا جو غالير افيك لاكني، يعني من الصغر ديالي وانا كنغاليري مع لاكني. ملي كنت صغيره يعني على لاج دو 13 ans 15 ans كنت كنتبع دي تريتمون يعني هكا اللي ماشي سيفير على لابو ديالي وعلى لو كور ديالي، حيت كنت بيان سور صغيره. مي دوك لي تريتمون يعني ما جابوش معايا نتيجه وما عجبونيش بزاف، يعني كانوا غير كينقصوا ليا من لي تراس ديال لاكني ومن هذا. بون تو دابور انا ما كانش عندي اون اكني سيفير فوجي، انا كانت عندي لاكني سيفير او نيفو دو مون دو، وبالنسبه لمون فيزاج كان عندي او نيفو دو فرون وشويه هنايا ديال لاكني او نيفو دو ما باترين شويه. مي لاكني سيفير كانت عندي او نيفو دو مون دو، هي اللي كانت شويه كتاغاسيني بصراحه، ماشي شويه كتاغاسيني بزاف، كديرونجيني بزاف. الوغ دوكو وصلت لاج دو 18 ans مشيت عند ان ديرماتولوج، يعني بيان سور ما بقيتش كنمشي عند ما مشيتش عند داك اللي كنت متبعه عنده قبل، حيت فريمون كان كيعطيني دي تريتمون اللي خفاف. انا بغيت ان تريتمون كي سيفير بحال لاكني اللي كانت عندي او نيفو دو مون دو. الوغ فوالا لي شيري، مشيت عند ان ديرماتولوج قلت له ديجا يعني عطيتو لي كومبريمي اللي كنت متبعه لي كريم، قلت له راه ما كيجيبوش معايا نتيجه. الوغ فوالا il m'a proposé انني نتبع لا كوراكني. بيان سور لا كوراكني ما كنتش نقدر نتبعها افون، حيت لا كوراكني كتبغي بنادم يكون بعقلو ويكون عارف المخاطر ديالها والمساوئ ديالها ويكون عارف لو دونجي، يعني حيت هي ماشي اي واحد يقد يشربها واي واحد، يعني سي با ان تريتمون اللي ناخذوه على ليجير، يعني ضروري الانسان خاصو يركز معاها، خاصو يرد البال، خاصو يعرف لي زيفي ديالها سكوندير، يعني الانسان ماشي يجي وياخذ لا كوراكني. بيان سور بيان سور لا نورمالمون لي فارماسيان ما كيعطيوهاش لك بلا ورقه، وما كننصحكمش تاخذوها بلا ورقه، حتى لقيتو ان فارماسيان اللي كيتراخى وعطاها لكم بلا ورقه ما تشربوهاش بلا ورقه، حيت فريمون راه لا كوراكني راه عندها دي زيفي اللي خايبين، يعني ضروري تبعوا مع الطبيب ديالكم. بيان سور كيعبر لكم الوزن افون ما كيعطيكم لا كوراكني، بيان سور كيشوف لكم كومون دير كيديروا لي زاناليز، يعني لي زاناليز ديال الدم، لي زاناليز ديال الكبده سورتو ديال الكلاوي، يعني ضروري يشوف لو بيلون ديال لو كور ديالكم افون ما يعطيكم لا كوراكني، حيت بيان سور ماشي اي واحد يقد يشربها، حيت سي ان تريتمون كي تري سيفير. الوغ بيان سور لي شيري، المراه المرضع، المراه اللي كترضع ان بيبي ولا المراه الحامله سي فيرمون انتردي انها تشرب لا كوراكني. وبيان سور حتى فاش تكوني متبعه وتكوني بيان سور ماريي يعني مجوجه، ضروري تتبعي لا بيلول ديالك او باش ما طيحيش. الله يحفظ حامله، حيت فريمون كيعطي تشوهات خايبه للجنين، يعني قد يزيد براس كبير ولا سون دي مان، يعني واحد التشوهات خطيره، يعني ضروري تكونوا كونسيون بهذا الشيء. يعني المراه المرضع ما تشربهاش والمراه الحامل ما تشربهاش، والمراه اللي بيان سور مجوجه وما كتاخذش لا بيلول خاصها تاخذ لا بيلول مع لا كوراكني. بيان سور الطبيب هو اللي كيعزل لكم لا بيلول اللي غادي تاخذوها مع لا كوراكني، يعني هادشي علاش كنقول لكم ضروري تتبعوا عند ان دكتور لي شيري. الوغ فوالا لي شيري، غادي نهضر لكم على تجربتي انا مع لا كوراكني. بيان سور لا كوراكني فيها بزاف ديال لي دوغري، تقدروا تاكلوا كاين 5 ملغ 10 ملغ 20 ملغ حتى ل 40 ملغ، تو ديبون على لو دوغري ديال الحبوب اللي فيكم وعلى لو بوا ديالكم. بيان سور داكشي اش كنقول لكم ضروري لا كونسلطاسيون ديال ان دكتور. الوغ فوالا لي شيري، انا كنت متبعه 20 ملغ، حيت انا ديجا يعني لو بوا ديالي ماشي كثير بزاف، يعني ما نقدش ناخذ دي ميليغرام اللي كبار، وديجا انا ما كانش عندي اون اكني يعني اللي صراحه يعني ماشي اون اكني اللي خاصني ناخذ معها 40 ميليغرام. المهم كنت متبعه لا 20 ميليغرام، تبعتها انا بوندون 6 موا. دونك 6 موا ديال لا كوراكني بيان سور، يعني
صعيبه صراحه. دوك كنتفكر شنو دوزت مع لا كوراكني، كومسا كنلقى راسي دوزت واحد يعني اون بيريود اللي فريمون كنت ما عرفتش كنرشح لكم يعني مبرزطه معاها. اول حاجه يعني ديما ليدغاتاسيون ديال لابو ديالكم. الدكتور كان ديجا مخرج ليا دي كريم فريمون انتونس، يعني دي كريم اللي فريمون كتحسوا بلابو ديالكم فازقه. يعني كان كيعطيني دي كريم اللي دايرين سو فورم دو ويل يعني بحال الزيت. بيان سور اللي ما عندوش لي موين حيت داكشي سا كوت فريمون تري شير. يعني دوك لي كريم وداكشي راه فريمون كيتقام عليكم لو تريتمون شويه غالي. اي دايوغ بور الناس اللي غادي يسولوني لا بواط ديال لا كوراكني كدير 344 درهم بحال هكا، يعني 300 وتقريبا 350 درهم بلا بيع بلا يعني لي كريم اللي كيجيو بلو فيزاج، لي كريم ديال لابو. يعني كانوا كاينين، كان عندي كنخرج لي دي كريم اللي كنديرهم من لو كور ديالي كامل. يعني صراحه سيتي سيفير. بلا ما نهضروا على لي ليفر فريمون خاصكم ديما ان بوم ليفر في جيبكم، ديما ليدغاتاسيون حيت كيتجرحوا فريمون كيتجرحوا لي ليفر صراحه. 6 موا ما درتش لو روج على ليفر تيلمون ديما كنت كندير ان لابيلو ولا فريمون راه كتحسوا بحال الحيمه ديال لا ليفر ديالكم غادي طير من بلاصه تيلمون لا سيشخيس كانت عندي في لو كور ديالي. بيان سور لي شيري وتشربوا الماء حتى 5 لتر باغ جور، يعني 5 لتر باغ جور اللي يقدر يشرب حتى كثر يشربوا، حيت فريمون راه خاص تشربوا الماء حيت فريمون كتنشف لا كوراكني. انا كنهضر لكم غير على الامباكت ديالها الخارجي بلا ما نهضروا على الداخل، يعني باش ما يتاثرش لكم الكليوات، باش لي غان باش ما يتاثرش الكبده. يعني ضروري تشربوا الماء بزاف. يعني ماشي اي واحد يقدر يشرب لا كوراكني، خاصكم فريمون تكونوا كونسيون بلو دونجي ديالها. الوغ كيما قلنا لي شيري، اول حاجه كتبعوا عند الطبيب ديالكم، كديروا لي زاناليز ابري ما تيخرج لكم الدواء. يعني خاص ضروري واحد العنايه بلو كور ديالكم كسوا من الداخل ولا من برا. يعني ضروري تشربوا الماء بزاف لي شيري، وضروري ليدغاتاسيون كسوا لي ليفر لو فيزاج لو كور ديما. الوغ فوالا لي شيري. صراحه انا غنعاود لكم على اون بتيت اكسبيريونس كانت وقعت لي مع لا كوراكني، كنت تبعتها بوندون. المهم هي الصراحه راك شاك مو خاصكم تمشيو عند الطبيب، يعني باش تكونوا كونسيون. يعني كل شهر كتمشيو عند الطبيب، كل شهر تيعاود لكم لي زاناليز، كل شهر تيشوف لو كور ديالكم كي غادي مع داك الدواء. بيان سور انا كانت وقعت لي، كنت بحال تحرقت هنايا او بوين ديال ان هاد البلاصه كلها ولات حمراء بحال محروقه. اي دايوغ وليت دوكو كنحط عليها الماء سخون باش نتوضا ولا شي حاجه، كنحس بالعافيه عندي هنايا. يعني كانت شرحت لي هاد لابارتي كامله لدرجه انني خفت يعني نكمل لا كوراكني. مي مشيت للطبيب نقص ليا لو دوغري ديال لا كوراكني، حيت لو دوغري كان شويه انطونس على لو كور ديالي، هنا بحال تحرقت ليا هاد البلاصه. مي زعما ماشي شي حاجه اللي كتخليني، ماشي كنقول لكم ما تبعوش لا كوراكني، مي ضروري تبعوها افيك لا كونسلطاسيون ديال لو دكتور ديالكم. بيان سور رجعت عند الطبيب بدل ليا لي ميليغرام ديال لا كوراكني. بيان سور كملت لو تريتمون. الوغ غادي نشوف لي نوت كو جي ديجا بري باش ما ننساش شي نوت. بيان سور اون كونسلطاسيون مونسويل ديال لو ديرماتولوج ديالكم، يعني كل شهر تمشيو عند لو ديرماتولوج باش تعاودوا لي زاناليز باش يشوف كيما قلت لكم لو كور ديالكم كي غادي مع داك لو تريتمون. صراحه الناس اللي باش عجباتني لا كوراكني كتعالج لو بروبليم ديال الحبوب، يعني باش ما يخرجش الحبوب، يعني كتعالج لو بروبليم دو لانتيريور اي او ميم طون كتعالج حتى لي تراس. اي دايوغ انا في ظرف 15 جوغ قسما بالله الا 15 جوغ ما بقاش عندي الحبوب، ما بقاوش عندي دي زامبيرفيكسيون، ما بقاش كيخرج ليا الحبوب او ميم طون لي تراس ما بقاوش. يعني سي بيزار كترجع لكم لابو ديالكم كتحمق بوندون لو تريتمون. يعني رجعت ليا اون بو ديال بيبي، سانسيرمون اون بو دو بيبي. صراحه انا كنت كنمثل لابو ديالي بون بو دو بيبي، حيت الناس اللي ما عارفينش بلي لا كوراكني عندها سي ديريفي دو لا فيتامين ا، ولا فيتامين ا كتعطي اون بون مين وليت من هنا حمراء مزينقه، ولكن ما بقاتش الحبوب ما بقاش لي تراس ما بقاوش. يعني صراحه هادشي باش كانت عجبتني لا كوراكني. يعني سي ان تريتمون اللي كيعالج لكم لو بروبليم ديال الحبوب من الداخل وكيعالج لكم حتى لي تراس من برا. يعني صراحه سي ان تريتمون اللي واعر زوين صراحه. Voilà. لو تريتمون ديال لا كوراكني يعني سا بو الي من 3 موا حتى ل 1 an. يعني راه تقد يمشي بكم لو تريتمون حتى العام. بيان سور نتوما متبعين مع الطبيب، هو كينقص لكم لو دوغري ولا كيزيد لكم لو دوغري. بيان سور الطبيب هو اللي كيكون عارف دو كوا ساجيتيل، يعني هو اللي كيكون بدوك لي زاناليز تيعرف لو كور ديالكم كيدير مع داك لو تريتمون. حيت سي با ان تريتمون لي عادي، يعني ماشي دي كومبريمي لي عادي اللي تقدروا تحيدوهم وقت ما بغيتو ديروهم وقت ما بغيتو. اي سورتو البنات ما عندكم تقطعوا لا كوراكني بلا لاكور ديال الطبيب ديالكم، حيت يقد يدير لكم
بلوس ديال الحبوب. يعني الا قطعتوه بلا ما تقولوها للطبيب، حيت هو فاش كتقطعوا دان سول كو راه كيهيج لكم الحبوب. فوالا سي لو تيرم اكزاكت، كيهيج لكم الحبوب. يعني ضروري افون ما تقطعوها لي شيري لا كور اكني، ضروري لا كونسلطاسيون ديال الطبيب. يعني افون ما تتبعوه، يعني افون ما تقطعوه ضروري الطبيب. يعني كما قلت لكم لو تريتمون بو الي حتى لان ان. اي دايوغ من لي زيفي سيكوندير ابار انكم تقدروا تحرقوا ولا يدير لكم يعني احمرارات ولا دي تروك بحال هكا، بيان سور لي ليفر كيتفلحوا. صراحه سي بيان دوماج ما كنتش ديك الساعه دايره يوتيوب، يعني ما كنت عارفه. كنت صورت لكم حتى كنت خليت يعني دي فوتو كوم سا تشوفوا لي ليفر كيوجعوا كيرجعوا محروقين من هنا مجروحين. مي بيان سور راه افيك سوا لا فازلين، ممكن واحد لا فازلين ديال لابو يعني تشريوها راه غزاله، هي اللي كنت انا كندير. صراحه الا لقيت اون فوتو غادي نخليها لكم هنايا، غزاله بوغ لا سيشخيس ديال لي ليفر. الوغ فوالا لي شيري تقد تريسكي لكم بلا سيشخيس ديال لي زيو، يعني حتى لي زيو كيقدو ينشفوا من الدموع. يعني سكيفي ضروري تتبعوا الطبيب باش اوكا نشفوا لكم العوينات ديالكم من الدموع، كيخرج لكم تقطيره اللي كتبقاو ديروها باش حيت راه لو كور حتى هو كيتاثر بداك الدواء، حيت تالمون داك الدواء الي دور يعني كيقدروا يتاثروا العوينات، يعني كينشفوا. كتبقى تاثر الشعر، حتى الشعر لي شوفو كيقدروا يوليو بلو سيش، يعني كيقد شعركم ينشف يولي ناشف. مي ميم فوز انكيتي با، يعني راه دوكو كتقطعوا لو تريتمون راه كيرجع لو كور ديالكم لو فونكسيونمون ديالو العادي. يعني ما تخلعوش هادوك غير في ديك لا دوري ديال لو تريتمون اللي كيقدروا يجيكم هاد لي زيفي سيكوندير. فوالا يعني الشعر تا هو كيولي ناشف كتر. فوالا يعني د الماء تشربوا بزاف بزاف. كنشوف كومسا دي نوت كومسا باش ما نسى لكم حتى شي حاجه، راكم عارفين يعني ما كنبقاش عاقله على كلشي. بيان سور لا كوراكني البنات راه ماشي حيت نط لكم حبوبه هنايا غادي تقولوا فوالا نتبعوا لا كوراكني. لا البنات، لا كوراكني ولا الدراري بيان سور حتى الدراري اللي كيتفرجوا فيا سمحوا لي، يعني ما تتبعوهاش من دايتكم راسكم. يعني ماشي الا خرجت لكم حبوبه هنايا ولا حبوبه هنايا تقولوا فوالا نتبعوا لا كوراكني. لا كوراكني راه كتصلح لاكني سيفير، الحب الشباب الواعر، يعني داك حب الشباب اللي فريمون تيكون ما عندوش الحل كما كنقولوا، تيكونوا حبوبات كبارين، حبوبات تيخليو لكم دي تراس اللي كحلين، يعني كيكون فريمون ديك لاكني الخايبه كما كنقولوا. اما دوك الحبوبات اللي كوم بحال البنات حنا البنات كيخرجوا لنا حبوبات من الشهر للشهر، هذوك حبوبات عاديين يعني كنقدروا تريتيهم غير بدي بوماد كوم سا ولا بدي تروك بحال هكا. اما لا كوراكني راه بوغ لاكني سيفير. دو بريفيرونس الناس اللي متبعيني وغادي تتبعوا لا كوراكني كنصحكم انكم تتبعوها في البرد، عندكم تتبعوها في الصيف. صراحه انا كنت بديتها في البرد وكملتها في الصيف، صراحه جي غاليري حيت سي انتردي دابور تبرونزاو فاش كتكونوا متبعين لاكني، حيت تكون لابو ديالكم تري سونسيبل اوكا قصه الشمس راه مشات لابو ديالكم، يعني كتكرفص وغادي تكرفصوا بزاف. يعني سكيفي انا صراحه دوزت واحد ليتي عاقله عليه مزيان والله ما تبرونزيت فيه. كنت فريمون كنجلس تحت الميض الله وكنبقى فريمون دايره الفوطه عليا، ما كنتش كاع كنخلي الشميشه ولا لي غيون سولير يقيسوا لابو ديالي، حيت فريمون لابو اصلا ناشفه. الا زادت برونزات فين غادي توصل هاد لابو هادي؟ يعني سي انتردي تبعوا لو تريتمون ديال لاكني. هو صراحه اي تريتمون ديال لاكني دو بريفيرونس تبعوه في ليفير، يعني دو بريفيرونس انكم ما تبعوش كاع في الصيف. الوغ فوالا لي شيري حيت فريمون سي انتردي. دايوغ لو دكتور ديالكم حتى هو يقول لكم سي انتردي انكم تاكسبوزاو بيان سور في لو سولي وانتم متبعين لاكني لا كوراكني سمحوا لي. يعني سي انتردي تبرونزاو فاش تكونوا متبعين ان تريتمون ديال الحبوب. الوغ فوالا لي شيري يعني دو بريفيرونس تبعوه في البرد ما تبعوش في الصيف. فوالا بيان سور لابو ديالكم خاصها تيدغاطا طول طون سورتو لي ليفر ديالكم وحتى الوجه. ديما ليكرون انا وصلت لواحد الوقيته انني كنت كندير ليكرون حتى في الدار، حيت تيرمون لابو ديالي ما خاصهاش دوك لي غيون غير من لا فينيتر ما خاصيناش، حيت هي اصلا ناشفه. الا زدت قاصتها لي غيون سولير غادي تزيد ديك لابو. يعني هذا الشيء كوم باش تحافظوا على لابو ديالكم وتخرجوا من هذا لو تريتمون هذا يعني بلا ضرر. بيان سور ديما ليدغاتاسيون. بيان سور انا كنت متبعه ان جيل دوش سبيسيال اللي كنخرجوا ليا الطبيب ديالي، يعني ماشي ان جيل دوش ديال يعني عادي. يعني بيان سور غير في ديك لا بيريود غتبعوا ان جيل دوش اللي يخرجوا لكم لو دكتور ديالكم لو ديرماتولوج ديالكم. انا كنت متبعه ان جيل دوش اللي شويه رطب، يعني انا دابخي يعني الملاحظه ديالي كان كيجيني شويه ما كاينش في لابو، حيت ديجا لابو ناشفه. يعني كيخصكم ان جيل دو دوش اللي او ميم طون هيدراتون، يعني كيهيدراتي او ميم طون تينقيكم. بيان سور ان جيل دوش اللي كيكون يعني مختص بلا كوراكني، يعني راه الطبيب كيكون عارف يعني لي جيل دوش لي كريم اللي مختصين بوندون لا كوراكني، يعني لي كريم كسا ديال لو فيزاج لي بوم ليفر كيعطيكم بيان سور احسن بوم ليفر. يعني انا صراحه الطبيب ديالي كان نافعني يعني كان عاطيني دي كريم ودي بومات. صراحه راه كلشي لحتو لي زومبالاج سي بيان دوماج اما كون صورتهم لكم وخليتهم لكم في لا فيديو. بالنسبه للناس يعني اللي مازال متبعين لا كوراكني
كوم سا يستافدوا منهم. Bien sûr, un gel de douche qui convient avec la situation de votre peau pendant le traitement. il faut ديما لو بوم على ليفغ ديما انا باقا نعقل واحد المره كانت ودر ليا لو بوم على ليفغ ديالي في العيد وحق الله، وما بقيتش باش ادغاطي لي ليفغ ديالي، يعني لابيلو ما كان كيدير لي والو، عاد تجرح ليا هنا بزاف وعرفتي ما لقيتش شنو ندير ليه. فريمون راه خاص ديما يكون عندكم اي ساكامين عندكم ديروا فيه داك لو بوم على ليفغ اللي كيدغاطي لكم لي ليفغ ديالكم. صراحه لي ليفغ هما اللي كياكلوا العصا في لو تريتمون. La cire البنات سي ديكونسيي بوغ لي شيري اللي كيديروا لا سير ولا ليبيلاسيون بلا سير، سي ديكونسيي. صراحه انا كنت ايفيتيها في لا بيريود ديال لاكني، انا كندير لا ليبيلاسيون يعني بلا سير، ولكن دو بريفيرونس ايفيتيوها حيت تكون لا بو فريمون مدقدقه وسا ريسك ان لا بو ديالكم تجرح، سورتو كو هي ناشفه بزاف ولا سير كتزيد تدقدق لا بو. يعني دو بريفيرونس لي شيري سي ديكونسيي انكم ديروا لا سير بوندون لي تريتمون. با دو روج ا ليفغ مات، هادي راه قاعده بيان سور. با دو روج ا ليفغ مات البنات، يعني لي روج ا ليفغ مات غيزيدوا يجرحوا لكم لابو ديالكم. اي دايوغ ما غيجيوكمش حتى زوينين تيلمو لي ليفغ تيكونوا ناشفين، ما غيجيوكمش حتى زوينين. يعني دو بريفيرونس دوك لي 6 موا ولا داك يعني ان نون ولا هذا تصبروا، ما ديروش لي روج ا ليفغ، خليكم مع لي بوم ا ليفغ. صراحه انا كنت صابره في دوك لي 6 موا، ني روج ا ليفغ ني ريان، يعني ديما غير لو بوم ا ليفغ. بيان سور تحاليل راه مونسويلمون، ديما التحاليل ديما، يعني كوم سا كتشوفوا لو كور ديالكم كيدير مع داك لو تريتمون. انا سانسيرمون كان كيضرني ظهري، انا من لي زيفي اللي كان عاطيني لاكني، من لي زيفي الخايبين كان كيضرني ظهري بزاف ان بوين ما تقدوش تصوروا. اي دايوغ راه من لي زيفي سيكوندير ديال لا كوراكني انه ظهركم كيبدا يضركم بزاف. يعني كل واحد بيان سور لي زيفي اللي كيعطيو، انا كان كيضرني ظهري بزاف، كاين اللي كيضروه لي بيي ديالو، يعني كل واحد وشنو كيضرو، مي انا كان كيضرني ظهري بزاف. مي بيان سور مع لا كونسلطاسيون ديال الطبيب كي كونسوليكم، يعني كيقول لكم كي اسوريكم كما كنقولوا، ما تيقول لكم ما تخلعوش، راه من لي زيفي سيكوندير ديال هاد الدواء هذا كيضركم ظهركم كيضركم هذا، يعني غير كيعطيكم حلول كوم سا باش كتخفوا من دوك لي زيفي سيكوندير. وبيان سور عندكم تبقاو متبعين لا روتين ديالكم، يعني بحال دابا كتكونوا متبعين اون روتين ديال لو فيزاج ديالكم ديما وفاش تبعوا لا كوراكني ما تسخاوش تحيدوها، لا غتبعوا لا روتين اللي عطاكم الطبيب. يعني لو سافون اللي غتغسلوا به وجهكم اللي عطاك الطبيب، اي حاجه عطاها لكم الطبيب، يعني حتى لا كريم اللي غادي يعطيكم، ليكرون اللي غادي يعطيكم، لو جيل دو دوش اللي غادي يعطيكم، يعني خاصكم فريمون تبعوا بالحرف. بغيت نقول ونعاود نقول عندكم تبعوا لا كوراكني بلا لا كونسلطاسيون ديال الطبيب، كوم سا الله يحفظ باش ما يديرش لكم يعني حويجات خايبين لو كور ديالكم. بيان سور لو كور امانه من عند الله، يعني ضروري نحافظوا عليه، يعني ضروري لي شيغي ولا الدراري اللي كيتفرجوا فيا ضروري لا كونسلطاسيون ديال لو دكتور ديالكم افون ما تبداو لا كوراكني، وبيان سور حتى لا كونسلطاسيون ابري ما تبداو لا كوراكني، يعني ديما مونسويلمون تبقاو تمشيو ديروا لي زاناليز، تبعوا يعني اي ادق التفاصيل تردوا البال، تردوا ليها البال، يعني كسوا الله يحفظ لنا لكم عينيكم. لا الا تجرحتوا بحال كما انا تجرحت ومشيت للطبيب، يعني ضروري تتبعوا مع لو دكتور ديالكم. الوغ دابا جينا ابري ما تبعت لا كوراكني على لو ريزولطا ديالها على لو كور ديالي. صراحه انا دوكو داز 3 موا ابري ان فيت 3 موا حتى ل 4 موا ابري ما بديت ما قطعت لا كوراكني، يعني بدا كيرجع لو فونكسيونمون ديال لو كور ديالي العاده ديالو، بداو كينوضوا لي دي امبيرفيكسيون او نيفو ديال لو فرون ديالي او نيفو ديال ما بواترين، وظهري ما رجعش ليا فيه لاكني. يعني الصراحه انا رجعوا لي لي زامبيرفيكسيون، وكون رجعت بيا الوقت ما كنت غادي نتبع لا كوراكني، حيت انا ما كانش عندي داك الحبوب اللي يعني سيفير بزاف اللي كنت غادي نضحي به بلابو ديالي بالوقت، بنشرب الماء بزاف، داك لو ستريس كما كنقولوا. فوالا يعني ماشي كنقول لكم ما تبعوهاش، هي شي حاجه زوينه، هي شي حاجه اللي ميراكولوز بهذا المعنى هذا، يعني شي حاجه اللي معجزه. مي انا صراحه رجعوا لي لي بوطون، يعني ما بقاش عندي ديك لابو دو بيبي، ما بقاش عندي ديك لابو دمين، رجعوا لي لي بوطون سوا او نيفو دو رجع لي يعني شي حاجه خفيفه او نيفو زعما دو مون فرون او نيفو دو ما بواترين، وهنا شي حاجه خفيفه يعني حبوب رقيق. ولكن صراحه يعني كون رجع بيا الوقت ما كنت غادي نتبع لا كوراكني. مي بيان سور الناس اللي عندهم اون اكني سيفير ومعقداهم، وبيان سور راه النفسيه هي كلشي، يعني بيان سور الا كنتو معقدين من لاكني وهذا كنصحكم انكم تمشيو تتبعوا لا كوراكني، وبيان سور مع لا كونسلطاسيون ديال الطبيب ومع يعني المتابعه بيان سور. وفوالا لي شيري صراحه سي بيان دوماج ما عنديش دي فوتو، يعني
دي فوتو كوم صا باش نخلي لكم افون لا كور اكني وابري. مي فوالا لي شيري هذه التجربه ديالي مع لا كور اكني. مي فوالا لي شيري الوغ كانت هذه لا فيديو. جيسبر بيان انني نكون فتكم واخا غير ان مينيموم. وفوالا يعني الا عندكم اي تساؤل نيزيتي با انكم تخليوه ليا في الان كومونتير. بيان سور نقد نفيدكم حيت كاينين دي نوت اللي نقد نكون نسيتهم. راكم عارفين دابا راه ان نون باش دازت على لو تريتمون ديال لا كور اكني يعني نسيت شحال من ديال لي ديتاي. مي فوالا لي شيري يعني حاولت نجمع لكم افكار يعني الافكار الشامله على لا كور اكني. الوغ فوالا لي شيري بيان سور الناس اللي باغيين يتبعوا كنقول لكم فازي يعني جو فوز انكوراج تبعوا لا كور اكني. مي ردوا البال راسكم وردوا البال لابو ديالكم. وفوالا لي شيري جو دون رونديفو اون فيديو ما جاي ان شاء الله. ونيزيتي با انكم تخليو لي ان لايك الا عجبتكم لا فيديو تابوناو لا شين او كاو مام ابونيش وفعلوا الجرس بيان سور او كاو كنتو مازال ما فعلتوش باش يوصلكم اي جديد يا سناء مونت. الوغ فوالا لي شيري جو دون رونديفو اون فيديو ما جاي ان شاء الله. جو فوز ام.